دام خوتي خواتاتي ديني بعيكم هانيين ولاباس الحمد لله. خرجت ما فاطمة الزعليه انا اشتغل مع بغابه عفرين بزاف. هيا وليدي خرج معايا، هو مسكين تنطلب الله الشفاء ليه ان شاء الله، راه مريض. امين. راه متبع مسكين عند الطبيب، راه مريض، دعاو معاه وعاونوه. امين. عاونوها الحباب، عاونوها الخوت، عاونوه مسكين راه مريض. انا دابا خرجت انا وليدي دايرة قناة ولا قناة وانا دايرة قناة، وخرجنا وتلاقينا بجوج. فرحي بولدي فرحي، هو هكاك راه بالعقل ديالو بنفيبات وزويوان. ربي يخليكم ويفاطنا. نتمنى ان شاء الله تعاونوه يا ربي يا ربي، ربي يعاونكم. آمين. تعاونوه ربي يعاونكم. آمين. وانا وليدي ان شاء الله غادي نشعلوا العافية، غنديروا المسمن وغنطيبوا وغنعمروا تياي ان شاء الله. هانتوما يلا حمزة ولدي نشعلوا العافية. يلا انا معايا. يلا قادوا الفريش فين غنجلسوا. يلا راه المواعين. واخا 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 خليتي عليا. حمزة. يلا حمزة وليدي، يلا يلا حمزة، حمزة راه فرحان اليوم معانا. وياه فرحان بزاف. عاجبو الحال تيعاونها. هايا. صافي هاكا. صافي يا حمزة. قاد معاها، قاد معاها هذيك. على قد معايا، جيب كيسان، جيب كلشي. ها هما الكيس. غنديرو المقراج يطيب. حمزة فرحان قداه فرحان اليوم. غنطيبوا اليوم الطياب ديال العواد، غنتفكروا ايام بكري. هادو كيسان عم شوية حمزة شوية يد كيس. هادي راه هاد المفاجأة زوين، هاد ملي بزاف نهار كبير هذا ملي تجمعنا فيه وخرجنا للغابه. زوين. طبعا يصلح فاش نحطو المسمن، الزبدة هذه. الزبدة بلديه. بلديه. ولا جايبه الزبدة بلديه ولا عسل الحار؟ قالت فرحانة بيه اليوم. ربي يخليكم امي فاطمة، الله يكبر عزيز بيك. عليها، عزيز عليها بزاف حمزة والله. كاينه. نتمنى تدعموا القناة ديالو تطلع يا ربي، نتمنى تعاونوه. ان شاء الله. تجيب الساكله، ما تجيب الساكله، ما تجيب. هذا السكر. سكر اتاي راه تما. السكر تاي، الزبدة تاي هي البلدية اللي. الزبدة البلدية. انا اليوم الزبدة البلدية. احسن حاجة. والله الا احسن حاجة، احسن حاجة الزبدة البلدية. ابو امي فاطمة. جنة قرايفات، ها؟ هاو سليطه. جنة قرايريف فاش نشربوه. جنة العسل. جنة نقايلي كيفاش نديرو الزبدة الذوب. الله يعطيك الصحة أمي فاطمة. غندوبو الزبدة تما حمزة. هادي هذاك السكر. اتاي. سكر وتاي. هذا. باش داكشي ديال الحرشة. هادي حرشة. ها هي. إن شاء الله. الزبدة الأخرى تاع البلدية، تبارك الله تبارك الله. ايوا. تبارك الله. واحد الرئيسة ها هي. دابا نديرو إن شاء الله، نديرو واحد الرئيسة. الشبعة ديال البغرير. هذه عجينة، هي عجينة وجنة معجونة. هكا. فرحانة حمزة. حمزة. حمزة فرحان. فرحان أمك فاطمة. فرحان هو كيفرح، كيعجبو الخرجات. أنا فرحانة. واش أنا أمي والله فاطمة. وليدي أنا فرحانة بك والله. عزيز عليا أنا، عزيز عليا أنت. وتنطلبوا الله إن شاء الله المشاهدين إن شاء الله. أنا غندير الزيت يسخن، ندير فيه الزبدة البلدية. هي تبارك الله الزبدة عندنا بلدية. واحد الرفيسة، حنا تنقولوا الرفيسة، قليل اللي تعرف الرفيسة. ها الفراح درتو يا بوجبر. هاد الزبدة هي فين دي؟ شوف كي دايرة لا مولاتها، شوف دايرة بالعاني كوابرة تصايبري باش ما تضيعش الزبدة. باش ما تضيعهاش. أنا كنبقى نصاوبها كتجيني ساهلة. باش كتجيها هكا في الحطة. ها هي غنديرو بها المسمن. مشاهدتكم حيت المسمن غيجي ان شاء الله طايب على العواد كي داير ان شاء الله. راه درت لهم واحد الحجايه، قلت لهم حاجيتكم على لولو في حفيره، شكون اللي غيقلعو يكتب ليا. كانوا تيخربوها لينا بكري هاد الخريطة. هاي. لولو في حفيره، ولا هو عارف راه غيقلع دابا النيت. ها. بصح خاصهم يقلعوا هاد الحجايه امي فاطمة. لولو في حفيره، ها انتم هيا. دابا اللي عارف لولو في حفيره راه غيقلع دغيا. اجي هنا بنتي. حمزة انا هات العجينة، هذاك كاسرونه شحال كبيرة سخونة. هزها غير من ها انت هزها، ارى لي حمزة عاوني. لا ياك ارى المخاطله وتعال حدايا، اقعد هكا انت ما تحسش. لا ها هاكي اقعد هكايا. انا مفاجأة. ها ايه، دابا غادي نصاوب المسمن، غنصاوبو على الطابله حيت ما جاتش قصريه. ماشي مشكل، حتى الطابله راه كنصايبو في الدار عليها. صح، حنا ديما كتصاوب عليها كل انا زوينة اللي كلشي كنخدم عليها كتصاوب. كلشي. كتجي اصلا زوينة، اصلا الطابله ديال الميكا كيخدموا عليها كتجي زوينة. ايه مفاجأة. مايا ايوا، انا وحمزة، حمزة قاعد حدايا وانا كنعاود المسمن ديال العواد. ها هو ما خاطر جي ضراني. ايه. ها ايه. ميرا كانت عيانه شوية، يدعو معاها بالشفاء. امين. الله يشافيها. مريضه مسكينه. ايوا شوفوا على جو كيف داير، شوفوا الطبيعة، شوفوا الغابة، عرفتي راه ما نعاودش ليكم. ان شاء الله غيجي واحد المسمن كي داير ديال العيالات الشارفات. هذاك يا الشيء. حمزة ولدي، ايوا كي غيجي هاد المسمن غنهدرش. دابا هي خاصكم تاكلوا المسمن ديال العواد. باين كاع داكشي اللي كيجي على العواد وبالخاطر كيجي على مزيناتو. شوية عليا، ها تاكل. زيد حمزة، ها حمزة، هاري هذاك التفصيل ديال البروس راه فينا قلت لك. ها التفصيل الكبير عطية لامك دير فاطمة. التفصيل. ها تسخر مع امك فاطمة. هو دا يتسخر معايا وي. هذه هذا. انا فرحانة وهو فرحان، حنا بجوج فرحانين حيت هو تلاقى معايا وانا تلاقيت زوينة. ها هو يا التفصيل ديال البروس. هذه كبيرة. هذه يبقى يعنقها ويبوسها. تتصنت ليا وليدي. لا هو كيتصنت وكيحترم الناس اللي كبر منه صراحة. يرضي عليه الله والله. يجعل ربي الله يشافي. يرضي عليه، الله يرضي على وليدي، الله الله يحفظك. يشافي. عاد تذوق المسمن ديال امك فاطمة كي داير. ايوا خاصنا حمزة. زوينة زوينة. يقول لي وحمزة. لا. وخاصنا نديرو المقراش يطيبو، ما جبناش المقراش. نسينا المقراش. ما جبناش المقراش. انا جاي احسن هذه. قال لك حمزة حسن نديرو بالبراد. براد سيركم ماشي براد. راه حنا حادقين ها. ماشي. كتجي على غفلة، كتجي زوينة الخرجه على غفلة. صح. تتغدينا قلنا شنو نديرو، يلاه نمشيو للغابه. ماشي مشكل نديروها في البراد نيشان. ماشي مشكل، الدنيا هانيه. نطيبو على نسينا المقراش. احسن براد قوم راسي. صافي نديرو البراد، نديرو البراد. حمزة قال لي نديرو البراد، صافي نديرو البراد. مالنا حنايا بغينا نمشيو نجيبوه. نجيبوه. لا ما نجيبوش حنا. شوف امك غدير لكم مسمن ديال بكري. غندير لكم مسمن ولكن غندير غير المربع. علاش امي ديري لنا الضايع. ندير داير. ديما كنبقى عافاك امي. غندير غير ديال في تماره داك الملوي. يلا ديري ديري مربع يلا. انت بغات تخدمني. الله يعطيك صحيحتك، الله يخليك لينا ويطول عمرك يا امي. يا ونحاجي ليهم واحد الحاجة اخرى، حاجيتكم الخا والخا. حمزة اجي نخدم. والخا دايرة كاره شاده اللحم وتتقول شال الخسارة. الله اللي عرفها يكسبها بالزربه. الخا والخا، والخا دايرة كاره شاده في اللحم وتتقول شال. عرفت امي نقولها لهم؟ لا. خليني نجاوب. خاص المشاهدين والمتبعين ديالنا هما اللي غادي هما اللي غاديين يقلعوا ليا الخريفات ديالي. يلا جاوبوا. حنا بكري تنقولوا الحجايات خريفات. عرفت شكون فيكم اللي كيعرف. يلاه اللي يعرف هذه يقولها لك. غيكتبها في ال commentaire. يكتب لي عليها. ها انتم يا همسمن ديالكم فاطمة الزعريه. المسمن مزينات وغادي يجيكم اليوم. قلت بلا ما ندير لكم الداير ياك. صافي بلاش بلا ما نعذبوكم، ماشي مشكل. اللي بغيتو. لا ماشي. شوفي صبروا حمزة عليا شوف. أنايا. شوفي حمزة، بغيتي مسمن مربع ولا الاخر الكبير؟ كبير. كبير بحالي حمزة. حمزة حمزة مربع مربع. خلينا عم ندير ربع قال لك. صافي دايت. رحنا في الغابة. علي درناه يجي زوين. قالت لها جيني يا هابطة الواد وطلقت العواد. هي انايا. ها هو في الغابة بعيد. هادشي يكون على مزينات امي فاطمة. جيني يا الهابطه تسقي وزارها نقي. السلام عليكم فاطمة. هي السلام. دايرة الشارفه تتغني لك غنى الشارف. داكشي ديال بكري كتغني لكم. غناي ديال بكري. يلا قال لك الشارفه والشارف ودارت في عنقو طارفه. وداتو للسوق باعتو وشراتو قرقع كالتو، واه واه عبرت على ابوه. وعادك امي مع هادشي، امي فاطمة مع هادشي تاع. انا راه عندي. لا مزيان. الشارفه والشارف، ايوا ما بغاتوش، واش بغاتو دير بيه؟ لا ما تدير السوق تبيعو. كانوا والدينا مساكن تيبقاو يقولنا الله يرحمهم جدودنا. رحمهم السعد. امين امين. تموت الله. والله كلشي يموت وليدي. بزاف. نبينا راه متابعينو. حمزة جيب لي الطبسي مال الاخرى. هذيك. عندي واحد منهم. عطية عوا. وحمزة. نعم. قد كنت تصنت لك يا حمزة. عاد صوتك عاود امك زوين. فاطمة خدامه، هاي شتيها، بغيت ندير فيه المسمن باش ما يبقاش يهرب ليا. انا ما شفتش معايا شي تفصيل كبير، وحنا خارجين على الطبيعة والعواد وحنا فين ما تيجي حلو هادشي. لا كاع ديك الخرجه اللي كتجي على غفلة ولا شي مشيه كتجي زوينة الصراحة. الفلاح مطيق. اييه. نحطوه على التراب ناكلوه. داكشي اللي كاين امي فاطمة. السمنة الاولى راه نسيتها، ما درتش فيها السميده، سمحوا لي. ماشي مشكل. راه شارفه امكم فاطمة، هي الشارفه وغداوني للسوق باعوني انايا. لا واه امي فاطمة. ما فيك الله. لا واه امي فاطمة. هذيك هي الشارفه تا هي. امي انت لا حول اي بغيتي هذه ناكلوها. والله نبيعو ولدي انا ياكل، انا نخلي ولدي بلاش. هذه مرقه سخون. مرقه. الفراحه. راه سخان، خاصها مولاتو تكون حادقه، مولاتو اللي راه باقا تتقرص. بحال الشتا. لقى معطلة. بحال الشتا. اي حالات الشتا. ان شاء الله. نجو. صافا بحال الشتا. صبر حنا تحصلنا الشتا. هنايا، تحصلنا هنا، تقعد تعطينا. والزرع كاينه، زرع تلم. زراعة تحصدوا الماكينة. الناس راهم كيحصدوا الحمد لله. صحة حسرة الحمد لله. ايه انت حمزة، المسمن اللي بغيتيه حمزة هو هذا. هادي. شو قداش تبارك الله مسمنه. درتو كبير والفراح صغير، راه حمزة، وحمزة. الفراح صغير. ماشي بحال الاول اللي كان عندك امي. لا لا، هذاك الاول اللي هرستو بشري. انا اللي هرستو لك. هاك تقولي فيها بعدا خاصك تشري. اعترفت. طيعت وهرستو لي. وهرسوا لي برمه ديال بوجبر. ابراهيم هرست عليها. هادشي راه زوين، هادشي ديال بوجبر زوين في الطياب ديالو. الكراج ما ديتهاش فيهم انا، قسم ما يتهرس. هادشي راه صحي والله، راه كيفاش كنا تناكلوها يا بنتي، ناكلو غير في هادشي. بصح. جي الضيف نضمرو ترد. وها اصلا هاد الفراح هذايا تيزوين المسمن ديالو كيجي. تيجينا واحد النهار. غزلان. نعم. تنقول لكم جيبي المردود جيبي. شو هاي عليها. تبارك الله ما شاء الله. هادشي حمزة، وحمزة انا فيها. لا انا فوق الكاشه تما. السلام عليكم. جلس حداه. شوف تبارك الله، شوف حمزة، شوف. هذه ديالك يا حمزة. زوينة حمزة. هادي ديالي. هذه ديال ولدي غياكلها وقول له قول. هذه الجوع بغا ياكل. الراح ديال الطين تا هو تيطيب زوين. بغرير. لا زوين تبارك الله. ها ما كنت لنا البغرير. حتى المرة ان شاء الله. هاد المرة غتصايبي لنا البغرير في هاد ان شاء الله. الكيسان البغرير. نصاوب لكم بغرير، نقول لكم لا. انا جيبوني نطيب، ندير البغرير، ندير كل شيء، ممكن فاطمة كاع باش دير. ربي يخليك امي فاطمة. تبارك الله كي داير شوف. لا لا كيبان لنا مزينات. ها واحد البرد غنعمر ان شاء الله، تنعمر انا في ما عنديش مقراج نسيتو. يتبخ وراك عليا مالنا حنايا. ماشي مشكل. الطبيعة دابا. هذاك الشيء اللي كاين. اللي قريب بغى يجي ياكل معنا مرحبا به. اللي بغى يجي مرحبا به. المسمن هي غتصايب لينا واحد الحرشه. صاوبوا حرشه. ايوا حنايا ان شاء الله ناكلو. ان شاء الله. حمزة وحدايا خصو طبسي بن. قلت لها خو هذا فينا واحد راه نحط لك تاكل ديال ابو حمزة ياكل. حمزة ما انا يجي معاه حتى واحد. الله الا ديرنا غادي الزبدة البلدية والعسل الحر ربي. هانتوما شوف شوف ما محروقين ما والو. هانتوما حمزة ذوق لي. ذوقنا حمزة ذوقنا. هانتوما شوف تبارك الله كي داير. بكري كنا تنقولوا الشكار القايد. علاش كار القايد؟ إيه. اسمه القايد يتقلق. زوينة تبارك الله. القايد هذه تبارك الله. ها هي. انا ديرك عسيله وكل. تجي العسيله. هارو لي عسيله. مكم فاطمة كيما دارت لي. هاكا حمزة. العيالات الكبارات راه معانا البركة. يا حمزة هو العسل يا حمزة. يلا كل يا حمزة كل. صحتك وراحتك. واعرة. واعر. واعر. زوينة حمزة. ايوا بالصحة والراحة ولدي. صحتك يا حمزة. عجبك حمزة. فاطمة ماليه فك. تعالوا تاكلوا مع السمن معايا. اييه قولي ما جيتوا تاكلوا معنا مرحبا بكم. اللي تيتوحم تسمح لينا. هاي سمحوا لينا كاع ليه. اللي ام احمد تسمح لينا. بغات شي حاجة تجي مرحبا بها تقول لكم امي مرحبا والف مرحبا. هادشي ديال الفراح زوين شحال من واحد تيعشقوا العشاقه. شوف تبارك الله. ما تبغيش نقاوي العادية باش ما يتربطش دابا داكشي على كول وليدي كول. باش يطيبوا على مهل ويجيو زوينين. زوين تيطيب مقاد تيطيب مقدار مول ماشي مردوخ. وهذا ديال في ريحه الغاز. ديال بوجبر شوف تبارك الله. راه ريحه العواد. ريحه العواد على زيناتهم. حتى اتاي كيجي زوين ديال العواد. انا غندير حتى العود ها هو غنخدم بها هو انا كاع ما نتعذب. ها نتوما كلشي نقي. تبارك الله شوفوا كم فاطمة. الله يا ربي كي داير هاد المسمن يا ربي. شي الاجواء في الطبيعة وكطيب وكناكلوا في الطبيعة. ما نعاودش ليكم واحد المنظر غزال هنايا. واخا تكونوا شبعانين تجوعوا في هاد الطبيعة الزينة وفي هاد الجو الزويون مع حمزة الغزال. الغابة الزوينة الله يهديهم ويخلوها نقية. شوف كي دايرة تبارك الله. هذا هو المنتزه اللي تخرجوا ليه الناس شوية يفاجيو. يخرجوا الناس هنا بزاف الله يهديهم ويخلوها نقية. نطلبوا الله يهديهم. حمزة حتى زيد العواد. حمزة راه تياكل في المسمن. خليه ياكل حمزة ندير المسمن على حمزة ولدي. جا خايف حمزة ياك. جا خايف حمزة. جا خايف. واعر. شكارة القايدة دير شكارة القايد. كان القايد بكري عنده الشكارة. هاتي. امهاتنا عندكم شكارة القايد. كل حاجة عندها سميتها. كل حاجة وسميتها. والله. شكارة القايد رزة القايد. دابا ولا تيقولوا لها الرزايزة. كان بكري العشاق ولا تيدير رزة القايد. كانت ملي كتصاوبها بيديها. ايوا تنصاوبها بيدي. هذيك الرزيزه كتجي زوينة. بيديها الليل كامل وهي تدخل العيد، الليل كامل وهي تصايب فيها. كي تبارك الله تجي غزال. كان عندك clients تيحماقوا عليها. هادشي اللي من دابا والله كون دابا جابوني الناس clients ديالي ما خلو. بغرير تندير البغرير تا هو وتشوف. ندير شي 6 الفرارخ ولا 7 بحال هادو ونقعد نغرر. يلا حمزة كول نزيدك. طبعا نزيدك نزيد ولدي انا. نسينا غير الكرسي اللي ما جناش. شحال من حاجة نسيناها. الصغارين كنستوحنا الصغارين ياكل طعام. لا بغيتي كتدور غير شي الصغارين حنا كنلبو الشرفة. الصغارين ناكلو نكربو الشرفة. كنكبرو كنشرفو. قال شي حد يجيب امي قال لها نكبرو غنشرفو صافي. دابا راه باقي صغير مسكين. لا الفرايح زوين ما تيحرق ما والو. شكون اللي خاصك دابا امي؟ شكون اللي خاصك يجي عندك؟ شكون اللي خاصك؟ خاصني عويشه. عويشه بنت تموت تعاونها هي في العروبية. كتعاونها. راه جاية. تموت على هكا. عيط لها نقول لها تتبغيش. ها امي غتبدا تعرض صافي. مرحبا بهم يجيو يشربوا معنا اتاي. مرحبا بي حق الله نبغى يجي عندي مرحبا بي. خا ما ناكلش انا ماشي مشكل. شوف تبارك الله. ما عندهاش مع تاكل بزاف راه كدور. كتقولي كلوا نتوما. والله الا الصغار انا كلشي، انا ما عنديش مع ديك الشيء. الله على ريحه طالعه. كون كدا شي واحد بغى مسيمه نعطيه، بغى خبز نعطيه. شتيها؟ هيا مسمن عوض طيب ياك يا حمزة؟ كليتي المسمن عجبك؟ زوينة. هاو. هاو. واعر. واعر. واعر حتى الحرشه غتكون واعرة. حرشه عمي غتطيب صايبك على بلاصة العود. فين غطيب. انت حمزة شوف. عافية شاعله، ندير الحرشه تما. عاود سميله. قلت لي ندير الحرشه طيب باش يجوني قد قد ناكلو كلشي سخون. باش ناكلو شي بصح. الزبدة البلدية والعسل. هذاك الشيء كنا مزيناتو. ديال العشاقه، هذا الشيء ديال العشاقه. ها انت حمزة، ها الحرشه ديال امك هذا انا كي تندير ليها شتيها، ها هي ها هي. ها انت حمزة، شوف يا حمزة وشوف هي حمزة. امك فاطمة خدامته امك فاطمة. ها ما عارفيش. ما زعرفش زعما نعلم ولدي دابا، غادا نعلم دير كلشي. انا عارفه. دابا قال لي كلشي، قال صاوي لي المغرب، صاوي لي الحرشه صافي. هاكي السميده. ها هي طيا حمزة، السميدة. شد من الفوق يا حمزة. عينها نعاود حواشيها خلاها. ها هاكا امي فاطمة يعطيك الصحة. راه جايين عندنا حد. لا خليها هي تصايب السميده حمزة. جاي عندنا واحد الضيفه عزيزه حتى هي جاية واحد عندنا الضيفة اليوم. جاية مفاجأة جاية لعندي. مفاجأة، قولي لي شكون هي. شوفوا خليكم. وهي خليها تجي وغيشوفوها. حاجة زوينة وخايبه. فين صاوبي لها حريشه حتى هي؟ راه ملي قالت لي صاوبي لي الحرشه، هذيك المرة الشارفه راه انا بغيت الحرشه. ها هي. امي كلشي كيتشهى عليك. كلشي. كلشي كيتوحم عليك. العيالات الشافين ما كتبونينا وزينه. شوية هاكا دوزي ديريها طيب، بس انا ما نقدرش نوض. امورك عاد طيب. انا سهان طيب نوجد الضيفان جايين ما عرفت فين هما الفوق. هما يا ديريها العوته، انت ما بغيتيش تزيد. حمزة حمزة وزيد هو زيد غماطي ليا، زيد تحرك دغيا. امي راك عاد طيب، ها انتم الحرشه كطيب. نوجد الضيفان جايين ما عرفت فين هما الفوق. هما يا ديريها العوته، انت ما بغيتيش تزيد. حمزة حمزة وزيد هو زيد غماطي ليا، زيد تحرك دغيا تحرك. حمزة حمزة شكون حمزة؟ حمزة وين وين؟ شكون؟ سي محمد. لا شكون؟ باقي ما جاش من المدرسة سي محمد. هذه هي المفاجاة. مفاجأة خلينا نشوف. حل حل. المفاجأة شكون هذه؟ أو لا قلت لك راه باقا عاد جاية في الطوبيس. مفاجأة خلينا نقل نشم الريحة. هذه ريحة عيشة. عرفتها. حمزة اشياء قالوا بلا. درت قلمي واعر. عايشه جات غبانه. دايرة. جيت عليه جيت منين امي جالسة كطيب لي مسمن، تجوجد لي مسمن. وجدت بنتي راه جاية لعندي اليوم. مفاجأة واعرة. صحابنا السي محمد ولا حمزة. ها الحرشه كطيب، شوف عايشه الحرشه وشوفي المسمن. شو مسمنة عايشة وشوفي المسمن وشوفي والحرجة والحرجة. ايه والزبدة البلدية يا عايشة شوفي. يا لا تقولينا حنا ما تنعرفوش. هادشي اختي مزيانات وهادشي وي. كنتي غادا تخلي هاد الهمزة عايشه. كنت غنفوت هاد الهمزة. كنا جايين سالتين عليك صراحة. شوي غنفوت هاد الهمزة. جيتي عندنا. امي عارفه عزيز عليا انا هادشي عارفه. امي عارفه. وراك كنتي صاوبناها، قالت لي قلت لك خاصك امي، قالت لي عايشه وانا نعيط عليك. امي انا جيتك امي. ولكن مفاجأة درت لها واعرة نايضة نايضة. صراحة زوينة المفاجاة درتي زوينة. زوينة درت لها. جاية بشوية. انا كنت هما وجا شي واحد يضربني كاع ما نشوفو. جي امي درت حنا شفناها سكتنا ما قلنا حتى شي حاجة. انا مسكينه صاده هكا ما شفتش. هو البريريد اتاي راه عمار مسمنه وقليل وجد الحرشه كطيب. باش نقلب عايشه انت. زوينة والله الا انت عايشه. عارفه بغيت كنحماق على هادشي، عارفه عارفه كنموت. زيدي عايشه. وحمزة هو عجبو الحال، حتى هو عاجبو الحال مع ام فاطمة. برد العمر على العافية. شتي باقي ما درناش النعناع. ها نديرو النعناع. عاودي عايشه النعناع عاودي. عمي قربات سالي دابا. ولا. حمزة. ها حمزة تا هو معاونا حمزة. مسمنه حمزة. ها مسمن باش يتقلب بالعواد. والله الا تتقلب بالعواد وطاب بالعواد وكل شيء عواد. ها العود فينا هو تيقلب. داكشي يكون على مزينات وامي فاطمة. البريريد عامر، الحرشه طابت. نوريكم كاع ما وريتكم الحرشه، قلبتها كاع ما ورينا لكم. قلبتها ما وريتهاش. شوفوا الحرشه جات على مزيناتها كي دايرة، شوف الحرشه كي دايرة ديال العواد شتي. وعايشة جالسة راه هي عاجبها الحال. عايشه راه جات هي دارت لي مفاجاة، غمضت لي عيني. مفاجاة. زوين. مفاجاة. شوف يا حمزة، شوف الحرشه كي دايرة، شوف زوين كي دايرة. دائما مزيناتها. نجي انايا في هالبلاصه حمزة نديرو كسكسو نديرو كلشي. وياه بلاصة زوينة. الرفيسه خاصنا الزبدة ما كايناش. السمات الحمر ديك السكسو الحمر. ايوا راه جانا الجوع امي فاطمة. انا طيبت لكم. وثاني يجو انت وانت راك كليتي يا حمزة. هاي خلي عجبو المسمن ديال ام فاطمة. دهنات له مسمنه ودارتها بالعسل. لا هو الماء وها الحلفه وها الشيء هنايا. ها اوني راه سيري غسليها باش ناكلو عليها. حمزة مسمنتك هي كبيرة. شوف عطيتهم الصغير ولادي. هذيك الصغيرة ديال ولدي. انا الصغير، الدري الصغير انا. لا انت ديال كبيرة حمزة، كبيرة. لا خلي ديك الصغيرة، خليها. محمد خليها لولدها. ودا صاحبك يا حمزة ياك. انا كملت دابا الحريشه راه طابت، البريري عمرته، انا غندير النعناع وغادي ناول وغادي نشوفوني تناول. ايوا وغادي ناكل نعرقها بعدا والرحمة ورجا في الله. هذاك الشيء اللي كاين. انا من جات عندي عيشه. نتمنى هاد الخريجه تعجبكم. عيشه هي رجعت تخدم راسها تشقر. عيشه كتصاوب في الزربيه. هاد الخريجه ان شاء الله وتخرجوا ان شاء الله بالصحة والعافية. هي تتفرجينا عيشه حتى هي وحمزة. حمزة معاونها. حمزة تا هو معاونها. عيشه حطوا الكيسان حمزة. واه يلا بالو دغيا. نفسي يا حمزة. صافي كملت بنتي. قال لي غادي الزبدة ندهن لكم بالزبده. تنبغيو ناكلو امي، تنحطو الحرشه. نحطو امي الحرشه. صافي هادشي اللي عندك ضيافة امي. الله يجعل البركة. زيدي عيطي لنا على الضيافة. هاي شوفوا واعر هادشي اللي بنا فيه ديال العواد خطيرة خطيرة مع الزبدة الزينات العسل الحر. عايشه العسل الحر قلت لك. الله يعطيك الصحة امي فاطمة، هادشي كيبان كيشهي. دعوا معايا، دعوا مع امكم فاطمة، دعوا معايا وتعاونوا معاه هي وحمزة، تعاونوا معاهم في القناة ديالهم. طلع خارج المغرب وداخل المغرب شافني. اللي عند امي فاطمة يهجموا على حمزة، واللي عند حمزة يهجموا على امي فاطمة. انتم وانت وقريب قليب. قليب الله يعطيها الصحة. تيبان على مزيناتو. غنديرو كاسكروت ان شاء الله واعر حق الله. غتكونوا شبعانين تجوعوا على الكاسكروت. المهم ما كرهتكمش كاملين تجوا عندها. والله الا اللي جا مرحبا به، بعدا انا من عندي اللي جا مرحبا به. ربي يخليكم. زبدة بلديه جوج طاسات. واعر والله الا واعر واعر. عايشه راه كيعجبها هادشي. انا عارفه امي تحماق على هادشي تموت. باش انا عيطت تقول تعالي تعالي درت مفاجاة ساعة خلعتني. امي شوفي الحرشه. انا غادا ليها. يا دوزي امي شوفي الحرشه. انا غادا نحرش فيها. هي غير بسم الله. شوف تقلب. شوف الحرشه كيفاش جات. والله الا عاجبها يعطيك حق الله. الصحة، يعطيك الصحة امي فاطمة، جات على مزيناتها. سير طابت غير لا لا ان شاء الله. شوف صافي عايشه جات جلسي عندها. والله الا حرشه جات واحد. واو ياسمن موتوني. باش ندخل العافية نكبوا عليها الماء، ما نخلوش الريحة انا ديال شي حاجة. جيب لي واخا ندير نعناع هنايا يعطيك الرضا. الحرشه طابت. ياك طابت دايرة تبارك الله تبارك الله. انا مزيناتها. طيب على العواد. هيا كنا بكري تبقى نديرو الحرشه هكا. هيا ايوا دابا غنمشيو نقعدو نديرو كاسكروط على خاطرنا. الله يعطيك الصحة امي فاطمة. الله يحفظك وليداتك. شدي عايشه شدي. انا هو الموت. قص يا ماما. بسم الله. يلا حمزة، عجبك هذا الشيء؟ عجبتك الحرشه؟ هيا غنديرو بسم الله. كانوا بكري هاد امي تجيب من الفراحه دير لها. ايوا فين ديك الايام؟ دير لنا هاكا انت، هنصك، هيا هنصك انت. الله باترونوضو. نمز. شوف كي جات دايرة. واعرة. جات زوينة حامية. سخونة سخونة، وين جبتيها من العواد ولا من الحامية؟ بسم الله، تقدم لي يا حمزة. يلا بسم الله. تفضل سيدي حمزة. هاك يا امي. حمزة راه فرحان اليوم حيت جا عند امي فاطمة تغدى عندها وخرجنا حنا وياها الغابة، فرحان. واش؟ قال لك كاس ديال الزعير. ديال الزعير يا حمزة. كاس الزعير. ولكن كاس، واش من كاس حق. والله الا بالصحة والراحة، الله شهيناكم. مرحبا بكم، اجوا والله الا مرحبا بكم. اجوا كاع اللي قريب منا يجي مرحبا به. والله القسم اللي قريب منا يجي مرحبا به، ياكم مرحبا والف مرحبا به. عايشه ديري الزبدة. انا غندير امي. ديري الزبدة البلدية، ديري الزبدة اللي كتديري هنا. ديري يا بكري. بسم الله. انا غندهن. امي راه كيعجبها المسمن مدهون. تنجبدو هكايا تكون فايت. غير حمزة، كولي حمزة. حمزة تاكل الزبدة. ها بكري والله حتى هذا غير بكري مسمن. واعر. شتي واعرة واعرة. صح. هذا مسمن يا ربي ما شهيتكم فيه. الله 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 الله. انتوما حمزة شي واعر. عند هنا تحطي كيما هكا الضيف بالعسل الحر. وانا خدمت ناكل العسل، ما بغيتش ندير العسل، خدمت يديروا الروز هكايا. كنتي ولا امي يدير المسمن تيتخرخش. تيتخرخش. خصك يكون يتخرخش بالزبده، يتخرخش بنتي، يتخرخش. ما كاينش مزيناتو. كنفكري تندهنو هك. الله الله على مسمن يا عايشه. شوفوا كيف دارت لي حمزة. حمزة تيعجبك. على مزيناتو. حمزة كولي حمزة. زيدوا تاكلوا دابا يا حمزة. ايوا غادي نمشيو دابا حنا ناكلو. زبيده بلديه حقيقية من البقرات اللي عندنا. مزيناتها. صحتكم وراحتكم اختي. زيدوا. بلا ما ناكلو، بلا ما ناكلو. بلاش. واعر واعر. والله تا واعر. تنسمن. عايشه اللي طالع على الجوكير اختي. جات مع داكشي وجاد. نايضه ما واعر حق الله. والله ما شهيتكم. امي وحمزة كيتساراو في الغابة من بعد ما سالينا الماكلة وناضو كيتمشاو. كلينا شطحنا، حنا غادي دابا تنتساراو في الغابة. البلايصه خليناها. شوف الغابة كي دايرة تبارك الله، شوف الطين، شوفوا كاريتوس وكلشي. كنطيب الورد. شوف الشجرة قداش طيحها البرد. الشجر كان جا العجاج وطيحو. وها حنا دابا غادا انا وحمزة تنتساراو ان شاء الله. نشوفوا يا اخي الزرع فين هو. حمزة كتجي دير الرياضة هنا؟ ايه تدير الرياضة هنا. كيدير الرياضة حمزة. مزيان تدير الرياضة هنا. يجي ديما الغابة كيدير. كلشي تيدير فيها الرياضة كاع. الصباح كتكون عامرة. غابه زوينة، هي المتنفس ديالنا الوحيد هنايا في عين عوده. وكما واخا تندير كاس فروق في الدار ما كاينش بحال هنا، والله ما كاين بحال هنا. عرفتي شحال كلينا تبارك الله كلينا، وين واخا نديرو في الدار لا ما تيعجبنيش ماشي بحال هنا. جا كلشي حلو، كلشي زويوان، كلشي طايب. كلينا تبارك الله، والله الا كلينا. كلشي كلينا والله. ان شاء الله نهار اخر غنجيب الطعام نديرو هنايا، الله نوريكم وكلشي. نديرو شي كسكيسه هنا. عجبك الجو هنا؟ ايه. ها. ايه. ياك زوين زوين. عجباتك هاد الخريجه حمزة؟ نعاودوها ديما ان شاء الله. ان شاء الله هنايا ولا غنديرو الريسه، حتى الريسه نديروها هنايا حمزة ياك. تعاوني. ايه. وتعاوني. ايه. طيب معايا. ايه. عندك تقول لي قال لا. واخا. هاكا. عاون امك غادي نقلب حتى وياها. واخ. درني لها العواد صافي. اه. يلا زيد يا حمزة، حمزة. هن. وحمزة. هن. زيد تسارى وشوية انا وياك. عييتي يا حمزة. لا لا، وزيد الرياضة ما تيعيا ما والو. شكون يدير الرياضة؟ امي راه كتجي في الصباح دير الرياضة. لا حمزة، حمزة. الرياضة. وزيد الرياضة وايا غادي حيجيبني معاه ندير الرياضة انا وياه. غتجيبني ندير الرياضة انا وياه. دارتها شي ايام في الصباح، صافي مابقاتش تبغي تجي. اليوم واعر. مالك مالك امي مع الرياضة؟ وهادرت شي ايام صافي وانا هنحبس. الجو شو تبارك الله كي داير، شو زوين. صباح. الغابة الصباح. شو كرمو داك كرم شي كرم. هذا مقوم حمزة. شوف حمزة، شوف حمزة، شوف شوف الشجرة قداش طايحة. شيخ مساكن ميتو شايفين هذا هو تصير عاد شارفين باقي العياشين. انا وحمزة ولدي اليوم فيديو زوين خصنا البيت جاو هذاك. ياك حمزة؟ نتمنى يدخلوا عندكم الناس ويدعموكم. نطلبوا الله، نطلبوا ان شاء الله يدخلوا عندنا ويدعمونا انا وولدي. ياك ها قول معاهم، قول لهم. دار حمزة. قول لهم عاونونا. يا ربي وعاوني. قول لهم عاونونا. عاونا. هكاك. دخلوا ويجيهم. تصور لك شجرة طايحة راه. يلا نتصور. كاين. نتصور انا ولدي هنايا. خرجنا دابا، راه خارجين من الغابة. كاين حنا شفت حاجة حمراء. شوف الشجرة تبارك الله قداش طاحت، طيح العجاجه ديال امي. طيحنا فيها. تبارك الله. شوف شوف البرد اللي كان طيحها بالعمال الارض طاح. شو قداش شنو مساكن دوك الجدور ديالهم بقاو طاح. واللي بقاو في الارض باقا حيه. دابا ترى باقي هذوك اخرين في الارض. باقي نصها في الارض. كيفاش؟ باقي هذوك العروق اللي من هنا باقيين في الارض. هذه باقا في الارض. طاح غير نصها. نصها وشوف طاحت مسكينه. شوف كي دايرة حمزة. شوف زوينة، شوف فن فن هي حمزة. سير. كيف حدايا، زين حدايا. لا ما تخافش، جلس حدا امك. ما حاجة والو. زين. يلا زين. اركب اركب، انا راكبه. شو الشجرة من زينة، شوف كي دايرة. طيح البرد مسكين. هيا شوف العروق ديالنا كي دايرين، سبحان الله. تقلعوا من الجدر وطاح. شوفي بقات خضراء منه واخا طاحت، شوف ما كرماتش. العروق ديالها باقيين في الارض. سبحان الله. قداش طاحت شجرة زينة. تعال حمزة، حمزة امشوا لي جات زرعه انا وياك. دورو جات زرعه حمزة، نجربوا دورو جات زرعه. الله. تعال سيري شنو. كانوا داروا الموسم هنايا. شحال؟ مشيتي ليه؟ 23. مشيتي ليه؟ كان 23 ايام. 23 بصح كنت. صح. والله. اش حمزة ولدي راه العقل. يا اخي. الخيل تما وريده. هادي هي الغابة، عرفتي على الجو من برد الحال ولا غزال، الجو برد لا غزال. ما عرفتش واش تنزل عليه. الناس كتجي هنا كيطيبوا، شوفوا الغابة كاين بلاصة الناس كيطيبوا. طيبوا، ها هما تيطيبوا. شوف الناس دايرين كويس، الناس يتغداو هنايا اللهم يخرجوا هنايا الجو زويون وكلشي، تيشعلوا العافية تيطيبوا عليها ويقعدوا هنايا بوليداتهم تيتغداو غدا زوين. حمزة راه زايد ما عرفتش كيقول. كنحلمو. الموسم. حمزة. برقوق. كان الموسم. والبرقوق. برقوق فيه موسم. شتي، شوف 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 الدنيا ديالها. والدار الشارع عامر بخا. جو زوين والله الا تتحس القلب ديالك تيرتاح. كاين سبحان الله برا. تعال هنا تعال حمزة، تعال نمشي نشوفو الزرع ديالك. خرج نشوفو الطريق. كاين سبحان الله برا. تعال هنا تعال حمزة، تعال نمشي نشوفو الزرع ديالك. خرج نشوفو الطريق. وجاك البرد حمزة، جاك البرد؟ كيف البرد؟ زوين زوين. جو بارد زوين. شوفوا عضلات. الرياضة، الرياضة اللي كدير حمزة. ما تجريش بزاف حمزة، اجي. اش قال لك الطبيب؟ شنو قال لك الطبيب؟ ما تجريش بزاف. يلا زيد تعب شوية. سير مع امك فاطمة. فاطمة قالت كنخرج غنتسارى انا وياك نديرو كاسكروط في الغابة. لينا ايوا حنا خرجنا تنتساراو شوية. الشجرات، شوف حمزة الشجرات، الشجرات. ها امي وحمزة وصلوا لحدا الزرع دابا. تبارك الله ما شاء الله. هاي تحصد امي. شنو هذه؟ فرينه ولا قمح؟ فرينة. فرينة وين فرينة؟ تعال. الموسم زوين موسم. شوف امك فاطمة نقات الزرع. شوف. ولا عزيز عليك الزرع. شوف كيفاش، وريه لي، وريه شوف الزرع. تبارك الله ما شاء الله زوين. نذوق. هذوك قول لهم شوفوا الزينة. عجبكش؟ لا ما طيبش. قاصح. ايه حق خاص اماري مع الكوبوستر. خاصها شاي تطحن. دابا كنديرو بيه الخبز. انت مالك راك عارفه حمزة. شوفوا الخير، شوفوا الخير اللي عطينا الله، الحمد لله، حمدنا الله وشكرناه. والله الا لا عشويه زوينة في البستان. الله غابه، والله تا عشويه زوينة. ادنا. عاصر. انا صلينا. ها لا باقي، ها تأد. انت انا. حمزة والله الا شي اجواء هنايا ما شهيتكم فيها، ما شهيتكم في الخرجه هنا. بركات ساره هي وحمزة عجبهم الحال. ويناتي الحال بارد، جو زوين بحال الشتا. هذه هي الغابة اللي كنا جالسين فيها، حنا جالسين في الجهة اللي من الليل. الغابة حدايا، ها الزرع حدايا، كلشي كاين الحمد لله، الحمد لله ونشكروه. وانا مشيت سريت الغابة، مشيت للزراع انا وحمزة، تسارينا تعينا جينا وجانا الجوع، صرنا معامرين تاي. ها هو البراد عامر مشحر على الجمر. على مزينات ها واقفين هكا. انا عطاني تناول، ها انتم كاس برزتوه، كاس مسيكين عندو الرزه، اللي ما عندو الرزه كاع ما يقول واحد تايه. ها انت. ما زعلش معروف عليهم امي يا اتاي. زعير وكل شيء تيبغي تاي، المغاربة كلهم تيبغوا تاي. ها انتم الكاس كي داير، شوف حمزة شوف هكاك شي الكاس. ايوا تسارينا شوية وجينا دابا يا حنا غنشربو تاي، نرد الروايق شوية تيبغي تاي، نرجع روايصي ونوض نجمعو حويجاتنا ونطفو العافية، ما نخلوش الجمر ورانا شاعل صافي، وغادي نمشيو ان شاء الله. وانتم معايا، وتنتمناو ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو انا وحمزة. حمزة فينا هوايا، ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالو. يا اسم القناة ديالو حمزة ومسيره العلاج، دخلوا عنده، غنخلي لكم الرابط ديالو تحت من القناة ديالي. نتمنى تدخلوا عنده المتتبعين والمتتبعات ديالي، دعموا القناة ديالو، تعاونوا معاه ان شاء الله. شوف واحد الكاس برزته والله على مزينات، شوف كي داير، شوف. انتوما حمزة شربتي؟ إيه. وجليسه هذه في الغابة حمزة. لا جليسه دوزنا عشوتنا زوينة في الغابة. ام حمزة كي جاتك الجليسه هنا؟ زوينة على مزينات، دوزنا عشية غزاله والله الا نهار غزال كامل. دار خالتك عيشه. مزيان حمزة. دار خالتك عيشه، دار خالتك عيشه. عيشه كتجي في الزاده. انا كنجي في الزرود. يا نهار الزرده تجي مزيان. شوفوا الكاس ديال اتاي كيف داير، والله الا لك تبارك الله. شوفوا انتم وقروا لكم مباشرة. وعلى العواد والله الا على العواد والله. والمقرا البرق منه مقراج منه. حنا كلشي عندنا، مالنا حنايا راه دايرين مقراج. نساو المقراج. ها هو براد براد وفيه مقراج وفيه كلشي. والله الا فيه كلشي. هو الصراحة ما تشوفوش منه، ولكن كاس. وايلي الكاس قالك طلعي نسيبتك. ونسيبه اش دارت مسكينه؟ يا النسيبه اللي ماشي كاع القراية، ماشي نهار نسيبي يودجني شي واحد منهم اشرب شاي ويعطيني عجبه. هذه حاجة تقتل لا نسيبتك، نسيبه ما عرفنا لها. قولي مشي لغز امي، قولي لي مشي لغز زعما والو، نسيتي شي حجايه. نبقى نقول لهم الحجايه حتى غيديروا لك الاخرين. لا قولي لهم خليهم يبقاو يفكروا. امي انا نسيت الحجايه تتفكروا ننسى. دابا هي في الغابة. دير الحجاج ولكن ننساو. خلاص تفكرهم وتقول عليكم. سلام خوتي ليكم جوج حجايات فكرتهم قلتهم ليهم. حمزة جاك الجوع. كل حمزة حاشا. قلت لهم حكا حاجتكم على الخالق. لا قلتيها لهم هذيك راه غيخرجوا لك هذيك الحجايه. حاجتكم على التل هي واقفة والحماتيه يتكلم. امي لا حاجتكم سكانها عبيد وسوار تحت. هذيك راه شوفوا واش غيعرفوها. سكانها عبيد وسوارتها حديد. الله حيدوها. تقلعوها. دابا عطاتكم ربعه. يلا حتى واحد فيكم ما قلع شي حاجة. ما كاينش يقلعها. تصيفطوا لي في الكومونتيرات نشوف شحال من واحد غادي يعرفها. ساهله هاد الكلمة دابا قالت امي ساهله. كتوجد غير في الصيف. سكانها عبيد والله من شهر 5 حتى شهر 7 واعرة. وكتكال. ويلي فنه هذه كتكال زوينة. ما كتشبعوش منها كاع. وهذه تاعت الخوخه دايرة كارا اللي خاصكم تقلعوا. راه وراتكم، راه لمحت ليكم. قلبي يلا ما كتقرب ليكم وانتم ما قربتوش. ما مازال تقرب ليكم. وهذه قالت دابا سكان عبيد وسوال تحديد. نقول لكم اش كتكلم هنايا في الصيف دابا تولي موجودة في الصيف. هذه سكان عبيد واعرة. كاين اللي عارفه، كاين اللي عارفه، كاين اللي عارفه، كاين اللي ما عارفاش. امي بحال دابا الناس الكبار يكونوا عارفينها، بحال الصغارات ما يكونوش عارفينها بزاف شوية. الناس الكبار عارفين. ومن بعد كلينا عرقناها تسارينا ما خلينا ما درنا. دابا راه غادي نجمع الدوزان ديالي باش نمشي هكاك. مع حمزة شد معايا هنا، شد هذا هنا، هذا هكايا، هذا تا هو يجي هنايا. عايشه جمعي معايا. انا موين. جمع معايا حمزة، جمع حمزة، جمع معايا. عايشه حتى هي كتجمع. ديالكم. لا ديال الناس ديالنا، ديالنا. ما عرفتش انا ديالنا. هذه السبولي ديالنا. ديالكم ديالنا. هكاك حمزة جمع. كيفان ان شاء الله الجمعة الجاية ان شاء الله نديرو كسكس. جاية. كسكس. حنا على الاسبوعين. عايشه راه كتحت الزرويه. اش غنديرو؟ ايوا شنو اختي، جيتي انت الاخر اختي عرقتيها مع راسك. قال لك التالي حقه عالي. السينيه ديالكم حمزة. ديالنا. ديالنا. جمعي عايشه، جمعي، ديري كلشي في الكار. لا ما ديريش هذا، ديري هادشي. حمزة تقلب. لا جمع جمع. اش غديريهم؟ خصك ديالنا. تفي الجمر. هذه اللي غنديرها. تعالى نطفو الجمر. لا هو سيري انتيا. ما خصناش نخلو العافية ورانا والغابه، وكاين القشلاع، كاين كلشي. مزيان الانسان يخلي بلاصتو مجموعة. مزيان الانسان يخلي بلاصتو مجموعة. صافي امي طفات، انت ما خلاتش الاثار ديال العافية هنا. لا نخلو العافية ورانا ولا نخلو الزبل ولا نخلو شي حاجة. هذا راه حنا راه قلنا عطيناهم نداء، قلنا لهم الله يرحم الوالدين اللي خرج للغابه يجمع بلاصتو. الغابة خلوها منتزه نقي، ما يخليوش العافية من موراهم. الغابة ولا البحر ولا في اي بلاصة الانسان مشى يخلي بلاصتو نقية. يجمع كلشي داكشي اللي دار وما يخليش. الى اللقاء. عايشه غاده يا امي. السلام عليكم، الله يعاونكم. نتمنى ان شاء الله، نتمنوا الفيديو يعجبكم. ان شاء الله تعاونوا مع امي ومع حمزة، ودخلوا عندهم القناة. ان شاء الله. ان شاء الله. حمزة زيد دير المتتبعين سلامه. مشات تلعب الرياضة. كتمشي يا حمزة فين؟ صافي حمزة عجبك؟ صافي عجبك الحال دابا؟ يلا قولي السلام عليكم. bye bye. نتمنى ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو. انا وام حمزة ولدي وعايشة هي معايا. bye bye. ان شاء الله، وما تنساوش تدخلوا. تهلاو في راسكم. دخلوا عندنا القناة، تابعوا حمزة امي فاطمة الزعريه. ان شاء الله. يلا السلام عليكم. الله مسيره ام حمزة القناة. يلا حمزة غنمشيو. يلا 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 حمزة خالتي. يلا. اسم قناة ديال حمزة هي حمزة ومسيره العلاج، هي الاسم القناة ديالو. نتمنى تدخلوا عنده وتدعموا القناة ديالو ان شاء الله، وادعوا له بالشفاء يا ربي. يلا عيشه بسلامه، امي بسلامه، حمزة بسلامه، الله يعاونكم.